هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى تكونوا ديما بخير. في هذا الفيديو حابة نبارطاجي معكم la teinte هذه اللي شريتها او الصبغه. شريت la couleur naturelle وحابة نبارطاجي معكم كيفاش نابليكيها وكيفاش نديرها فوق شعري. ان شاء الله تخرج لي parce que ما على باليش. شريت هاد la couleur عجبتني بزاف، بصح ما على باليش est-ce que تخرج لي كيما هاد la photo ولا تصير لي كارثة في شعري. المهم هذا هو ال tube، la teinte يعني la couleur يجي هكا. وعندنا ثاني l'oxydant. يا البنات كي تروحوا تشريو البواطه تاع la teinte نقصد لازم يكون كلش في البواطه، خاطر كاين حوايج نقصوا، parce que كاين البنات كي يدخلوا للحانوت تهز l'oxydant ولا تهز شامبوان اللي تحتاجها وترد هذيك البواطه لبلاصتها كلي ما صرا والو تخرج. انا صرات لي هكذا، وكاينين شحال من خطره البنات و les femmes هكذايا صرات لهم نفس الغلطة. هذه شامبو تاني باش كي تروحي تغسلي شعرك ديريها. وهاد الورقة ما تخلعوش كي تشوفوها هكذا كبيرة، لازم هاد الورقة تكون باش تعرفي كيفاش تابليكي la teinte تاعك. كاين بالعربية وكاين بالفرنسي، اللي ما يعرفش الفرنسي كاين العربية. شوفي كيفاش تابليكيها بطريقة سهلة وبسيطة، يعطولك الوقت اللي تديريه وتنحيه، وكمان اقراي بعقلك. كي تشوفيها هكذا تخلعي، بصح مش تقراي كلش، الحاجة البسيطة فقط كيفاش تابليكيها على شعرك. هذه هي البواطه وهذه هي la couleur اللي خياطها. ما على باليش est-ce que مليحة، اول مرة نجرب la couleur هذه. قولوا لي في les commentaires est-ce que مليحة ولا لا. لا ما باليش est-ce que تصرا كيف في شعري ولا نابليكيها مليح. L'oxydant هذاك واعر بزاف كي ياكلك في يدك، c'est pour ça يقولوا له l'oxydant واعر بزاف. Alors كي ديري la teinte لازم les gants. وهذه هي la couleur خيرتها، ويعطولك ثاني ب les numéros ماشي تشري برك. وهادو لازم لك ديريهم parce que كاينين اللي ما يحبوش، النساء اللي ما يحبوش هكذا تصرا كارثة في يدهم. Alors لازم تديريهم. انا نخبيهم ديما parce que chaque fois نروح نشري la couleur ولا ما نلقاش les gants، يعني ناقصين حاجة برك تنقص في la boîte هذيك، وانا نكره هكذاك. لازم كي نشري حاجة نشريها كاملة ولا ما نشريش، ما نحمش déplacement من الحانوت للحانوت. اما l'oxydant ردي بالك تعرفي كيفاش تحطي، مش تحطيها كامل. كاين في الورقة كما قلت لك اللي تشوفيها تخلعك كبيرة، هذه شامبوان لازم ديريها في شعرك كي تغسلي مليح parce que la teinte مش حنة ولا. نتمنى تقولوا لي يا البنات واش هما la couleur دي ديروا نتوما، est-ce que درتو كيما هذه كيفاش خرجت لكم، est-ce que مليحة ولا لا لا، parce que اول مرة كيما قلت لكم نديرها. ما نحبش نروح للكوافيره، حابة نشري في الدار نابليكيها براحتي، parce que كي تروحي للكوافيره à chaque fois تتخاصمي معاها، ما خرجتليش ما داتليش ما غسلتليش، يعني يصير les problèmes بزاف. C'est pour ça كاينين يشرو للدار، ديريها بعقلك وتابليكيها على راسك وكل شيء. نتمنى تقولوا لي est-ce que مليحة هذا ال couleur ولا جربتوها. قولوا لي la couleur هذه واش رايكم فيها كي خيرتها، والتعليقات تاعكم تفرحني بزاف. وما تنساو ديروا like و share و subscribe. كاين فيديوهات بزاف للقدام راح نديرهم عليكم الا الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد. وقبل ما ننسى تاني ضيفوني على الانستغرام والتيك توك اللي حابة تسقسي اي حاجة، ولا كاين قنوات واحد اخرين راح تلقاو روابطهم في صندوق الوصف. نحاول ديما ننزل الفيديو وما نطولش عليكم. كم مع الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye à la prochaine vidéo.